ليه السعوديين ما بيحبوش المصريين؟ وليه المصريين ما بيحبوش السعوديين؟ وليه السناب بعت لي رساله دلوقتي؟ مش عارف. نرجع لموضوعنا ونصلي على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم ونهدى شويه. تمام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كل واحد فينا بيتكلم في الحياه عن تجربته الشخصيه، ومنا ناس بتحاول تهتش وتنتش وتطلع على الميديا تقعد تقول كاني وماني ودولت ومش عارف ايه. مالناش دعوه بالناس دي. انا هتكلم النهارده واعوذ بالله من كلمه. انا كنت في مدرسه الرمال هنا تعليم القياده علشان اطلع الرخصه. طلع معايا شاب سعودي اسمه ماجد سبيحي. بجد ربنا يبارك لك ويسلم اللي ربوك. لا بيعرفني ولا بعرفه ولا عمره شافني ولا عمره شفته. اللهم لك الحمد والشكر على كل نعمك اللي احنا فيها. اول ما طلع معايا في السياره فبيقول لي انت منين؟ فبقول له انا ضيف عندكم من مصر. قال لي ما تقولش كلمه ضيف، دي بلدكم زي ما هي بلدنا. فانا ضحكت كده وقلت له ايه، ربنا يبارك لك يا رب، وربنا يجعلها بلد الخير عليكم وعلى الامه الاسلاميه يا رب وجميع بلاد المسلمين. فبندردش، فقال لي انت جاي تشتغل ايه هنا؟ قلت له كذا كذا كذا، بس لسه الدنيا معايا يعني ايه في البدايات. قال لي سيبها لله وانت اسعى، وباذن الله ربنا هيرزقك ويجعلها ايه الرزق ليك يا رب ويبارك لك في مالك. بجد يسلم اللي ربوك، بجد تسلم كل حاجه حلوه. يسلم ان انت يعني انا بالنسبه لي بقول كل واحد سفير لبلده. الاسلوب اللي انت اتعاملت معايا بيه النهارده فعلا ياكد لي ان اللي موجود على الميديا ده مجرد هاتش. اللي موجود على الميديا ده ناس بس عايزه تهيص في الهيصه. بصوا يا جماعه، اي حد هيقول لي بقى انت بتطبل عشان في السعوديه او الكلام ده، بص يا باشا، الناس اللي بتعرفني مش هتقول الكلمه دي. الناس اللي ما تعرفنيش، لو انتوا التطبيل عندكم انك انت تقول الحاجه كويسه ده تطبيل، اعتبرني بطبل واعتبرني جايب مسرح وجايب دي جي كمان وبغني، مع ان صوتي وحش بس بغني. فعايز اقول ان كل واحد فينا عنده السلبي وعنده الايجابي. كل واحد فينا لسانه ده ممكن يطلع الكلمه الحلوه وممكن يطلع الكلمه اللي تكسر عظم، والكلمه اللي تكسر نفس، والكلمه اللي تبوظ حياه بني ادم. علشان كده والله يا جماعه نصيحه اخويه، سواء كنت سعودي سواء كنت مصري سواء كنت من اي جنسيه في الدنيا كلها، اوعى تحكم على ناس او اوعى تحكم على شخص انت ما اتعاملتش معاه. ممكن يكون حد من الناس اللي بتكتب دي فعلا يكون مر بتجربه سيئه مع شخص فبيقول انا كفيلي كذا. واحد يقول لا المصري اللي كان موجود عندي عمل معايا كذا. كل واحد بيتكلم عن تجربه شخصيه، لكن ما تعمموش. اللي بيعمم ده بيكون تعبان في دماغه. عايز فعلا تحكم على حد، احكم على الشخص اللي انت اتعاملت معاه. ونصيحه مني، دوروا دايما على الحاجات الايجابيه. الحاجات السلبيه يومين ثلاثه وهتتنسي. الحاجات الايجابيه ما بتتنسيش طول العمر. عشان كده النهارده جاي اقول انت جناح وانا جناح وما نطيرش غير مع بعض. السلام عليكم.